علمكم يعني؟ على فكرة أنا مصري وعايش في فرنسا وعايز أي واحد جزائري يعمل أي حاجة هو يقدر عليها. أنا ما بخافش من حد. الرئيس بتاعكم طالع يتكلم، أنا هوريكم دلوقتي هعمل في العلم ده إيه. تعالوا معايا بقى، تعالوا معايا كده. محدش يمسكني، محدش يقول لي اهدى، أنا ما بهداش. السيد تبون رئيس الجزائر ده علمك أهوت. تعالى أما أوريك علم البلد ده هعمل فيه إيه دلوقتي. يلا. تتنوع بالوان، ضوي شعشع في الاكوان، يا الجزاير فيك الخير وحسنك شايع في الاوطان. ما تخلوش على فلسطين بصفة عامة وعلى غزة بصفة خاصة. مجرد ما يفتحوا لنا الحدود يسمحوا الحافلات نتاعنا الشاحنات باش تدخل، باش نبني في ظرف 20 يوم 3 مستشفيات، نساعد في إعادة بناء ما دمر من محدش هيحس بيك الا اللي عاش عيشتك وعانى معاناتك، فاكتر ناس ممكن تحس بالفلسطينيين هم الجزائريين، بلد 1.5 مليون شهيد. فيف الجيري. ومحدش يسالني بحب الجزائر ليه، بحبها حب من عند ربنا. تحيا الجزائر. بحب كل الدول العربيه. تحيا مصر بلدي. بحب كل الدول العربيه لتاني مره، ولكن الجزائر لها مكانه خاصه في قلبي. هم اكتر ناس بيحسوا بالقضيه الفلسطينيه بجد. حتى الشباب اللي هنا في فرنسا دايما معاهم علم فلسطين، مؤمنين بالقضيه، مش كلام على الفاضي. ناس بتحس من قلبهم بجد بالقضية. فلتحيا الجزائر. أحلى شعب في الدنيا الجزائر. فيف الجيري.